I've never seen it. I've come back without طب ما احنا نعمل حسابنا تضرب بطول ما احنا نعمل حسابنا في بلدنا ونجيب الاسلحه بتاعتنا ونجيلهم بقى بدل ما نخبط نحن بطول نضرب بنار بنار ايه لا احنا مش عايزين نخرب البلد انت كده هتبقى حرب اهليه هو مين اللي معاه ضرب نار اصلا مش هيضرب ثواني بس هم دلوقتي بيعملوا ايه هم بيضربوا علينا عشان احنا شرف هم عارفين ان احنا شرف انا مش عايزين كده خالص هم اتوحد الله لا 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 يقين ان هم ايه خلصوا من الكلام بتاع الدموع دي ما بتعملش بقى حاجه ايه ودخلوا علينا مثلا بالقالب رد على بقصر الكلمه تبقى شهيد يا سعاده البيه محسن فنجاني انت بتقول احنا بناخد فلوس انا هرفع عليك قضيه انا وزمايلي بس على حق وريني احنا خدنا فلوس من مين او انا يا جاي بتدينا فلوس انا اسمي مجد احمد محمد احمد العسكري اللي في الداخليه ده هو ده مواطن زيي شكرا هموته ليه طيب اضربه ليه هو بيضربني ليه واخد امي الواد ده قاعدين هنا احنا بنطالب بحقنا كمل ضربنا في الميدان ضربنا في الميدان وعايزين حقنا من وزاره الداخليه وبنطالب بقاله مجلس العسكر اشترك بقاله وزاره الداخليه قاعدين عادي يا استاذ حكومه شرف طالب بقاله شرف مش هغير العداله واحنا ضربنا وغيروا صبيحه احنا امبارح بين الدرب من وزاره الداخليه عاملين تمويلات خنابل من الدور خنابل من الدور امسك تمويلات اللي ياسر رزق بيقول ان المصابين الثوره بياخدوا تمويلات من جهات اجنبيه وده احد المصابين اللي كنت امبارح وهو موجود حاليا الوقت موجود فين دلوقتي موجود هنا في الميدان معانا تمويل اهو مصابين الثوره بيقولوا بياخدوا تمويل مصابين الثوره بياكلوا ضحكت علينا بكده يا بنجاري ضحكت علينا بكده ما بياخدوش تمويلات ولا حاجه مصابين الثوره الاصليين اهم اهم انا بنجاري هات دبابه ودوس عليا بلاش ضحك بقى على الشعب بلاش قول له ان انت مصاب ماشيين احنا الله يرحمك يا عبد ناصر خدها يا بركه بقول لك والله احنا اتصابنا اه بس انا بقول للناس احنا اتصابنا بس لسه واقفين على رجلينا لو مش واقفين على رجلينا وقطعت رجلينا بنسنى بيقولنا الناس ديت بجد اثرت على ناس كتير عشان ايه وقبل حقنا هو عند الله بس لسه برضه لينا لسان علشان ايه الناس دي اعداء البلد بحالها الناس دي شويه حراميه وشويه سفله وقذره علشان يجوا على واحد مش قادر يصلب طوله هو ده اللي يدرت عليه عصام شرف ولا فنجان